لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأزكى المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجهم واقتفى أثرهم واتبع ملتهم إلى يوم الدين، وسلم يا رب تسليما كثيرا. إخواني المشاهدين، أخواتي المشاهدات، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأهلا وسهلا بكم إلى هذا اللقاء المتجدد من برنامجكم خير الكلام. بنتم وبنا فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم وما جفت مآقينا، تكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسينا، إن كان قد عز في الدنيا اللقاء ففي مواقف الحشر نلقاكم ويكفينا. إخواني وأخواتي، نحن هذا اليوم في قصر كبير، قصر شامخ. نحن هذا اليوم في قصر ليس كالقصور، مليء بالتحف واللآلئ، مليء بالمناظر الخلابة والأبواب الجذابة واللوحات الرائعة. نحن هذا اليوم في بيت محمد عليه الصلاة والسلام. وهل كان بيته عليه الصلاة والسلام قصرا مليئا بالزخارف؟ خذوا مني وصف قصره صلى الله عليه وسلم. مساحته 2 في 2، ارتفاعه إذا وقف الرجل لمس بيده سقفه الذي كان من سعف النخل. أما الأثاث فكوب من خشب به ضبة، ودرع ليست موجودة مرهونة في 30 مد شعير. وأما فراشه فهو الخصف، وأما الأثاث فلا يوجد، وأما أدوات الطبخ فلا يوجد إلا صحفة صغيرة وبعض الأدوات وقربة ماء وشيء يضع فيه النبي عليه الصلاة والسلام ذاك الماء ليتوضأ. هذا هو بيته عليه الصلاة والسلام. هذا اليوم إخواني وأخواتي ونحن نعيش ثمرة دعوته عليه الصلاة والسلام، ثمرة حبه لنا وشوقه للقائنا، وأن نشرب من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. في هذا البيت الذي شع منه نور الإسلام ليصل إلى أصقاع الدنيا، ليصل إلى كل مكان، ليدخل إلى قلبي وقلبك بعد هذه القرون المتعاقبة. البيت يا إخوة هو محك الرجل والمحك للمرأة. البيت فيه ينكشف الرجل على حقيقته وتنكشف المرأة على حقيقتها. في البيت تظهر الأخلاق والتعاملات. في البيت يكون الرجل أو لا يكون. في البيت تكون المرأة أو لا تكون. هذا العش الصغير قد يكبر ليكون قصورا شامخة، وقد يصغر ليكون شقة أو يكون خيمة أو يكون عشة. في بيته عليه الصلاة والسلام علم الأمة
الوحدانية للواحد الديان، ليكون من أتباعه اليوم أكثر من 1.5 مليار. من هذا البيت تعلموا الإيمان، وتعلموا توحيد الواحد الديان، تعلموا الأخلاق الفاضلة، تعلموا كيف ينهضون من بين الأمم بتميزهم وما لديهم من حضارة وما يملكونه من معين صافي. في بيته عليه الصلاة والسلام يتجول، فيأتي عليه الصلاة والسلام إلى الشاة فيحلبها، ويأتي إلى نعله فيخصفه، وينظر عليه الصلاة والسلام إلى ثوبه المشقوق فيرقعه، وينظر عليه الصلاة والسلام في بعض جوانب البيت فيأخذ المكنسة ويكنس داره عليه الصلاة والسلام. يغدق من حبه على زوجاته ومن عطفه وشفقته على أبنائه. في بيته عليه الصلاة والسلام تحصل بعض المشاكل الأسرية التي لا يخلو بيت منها، فيتعامل معها عليه الصلاة والسلام تعاملا راقيا، تعاملا رائعا. كان صلى الله عليه وسلم يوما من الأيام عند إحدى زوجاته، يومها، ومن حقها أن تستأنس مع النبي عليه الصلاة والسلام، وإذا بالباب يطرق، فخرجت زوجة النبي عليه الصلاة والسلام وفتحت الباب، وإذا هو غلام في يده صحفة فيها طعام أرسلت به إحدى زوجاته عليه الصلاة والسلام. فأخذت أمنا زوجة النبي عليه الصلاة والسلام هذه الصحفة ثم ضربت بها على الأرض، فاندلق الطعام وانكسر الإناء. فماذا فعل نبينا عليه الصلاة والسلام؟ ماذا فعل يا معشر الرجال؟ قام فجمع الطعام وأخذ صحفة أخرى فأعطاها الغلام وقال انصرف. قال غارت أمكم، غارت أمكم، اللهم صل وسلم عليه ما ذكره الذاكرون وغفل عنه الغافلون واستهزأ به المستهزئون. لأنه عليه الصلاة والسلام يعلم أن المرأة تغار، صاحبة غيرة شديدة. الرجل إذا ذكر للمرأة أنه سيتزوج حتى من باب المزح فهو يطعنها طعنات شديدة. هو قد يقول كلاما عاديا، لكنه يؤلمها أن يقول الزوج مثل هذا. إخواني، من منا يعود إلى بيته فيكنس داره ويقوم على حوائج أهله ويطبخ الطعام وينظف البيت؟ من منا يقوم على هذا في بيته؟ أحد يستطيع يفعل هذا؟ لأننا يا إخوة وضعنا حاجزا كبير بيننا وبين سنة عليه الصلاة والسلام، وضعناه من أفكارنا ومن تصوراتنا، أنماط معينة وضعناها للحياة، ونحينا سنة عليه الصلاة والسلام. لأن العمل في البيت، عمل الرجل في بيته يؤصل للحب، يؤصل للمودة، يؤصل للراحة، يؤصل للإطمئنان. إخواني وأخواتي، لماذا هجرت البيوت؟ لماذا أصبح الرجل ما يستريح ويلتذ إلا مع زملائه في الاستراحة وفي المقهى؟ إحدى الدراسات تقول أن 67% من الرجال يقولون لا نرتاح في البيوت. لماذا هجرت البيوت؟ هاجرت النساء إلى الأسواق، تخرج المرأة ليليا ليس عندها حاجة. هاجر الأولاد إلى الشوارع، تركوا البيوت، تركوها خواء، يعودون إليها يأكلون ويشربون، وربما ينظرون إلى بعضهم نظرات سريعة. لا يعلم الأب عن أسرار بناته ولا عن هموم أولاده
ولا على أشجان زوجته. تذهب الأيام وتذهب السنون، يجتمعون في بيت واحد، وبعد 20 سنة تشعر المرأة بفراغ عاطفي كبير لم يملأ ولو بلحظة واحدة. تشعر البنت أن هذا البيت جحيم. يشعر الولد وهو يعود إلى البيت أنه لا يطاق، يشعر أنه يعود إلى جهنم ليس إلى بيته. عنده أن ينام في الشارع خير له من أن ينام في بيته. هذه حقائق. واسألوا الأولاد والبنات، اسألوا الزوجات، اسألوا أنفسكم إخواني وأخواتي، لماذا هجرنا البيوت؟ لماذا هجرناها وتركناها؟ لأننا لم نعي تماما أن بيت النبي عليه الصلاة والسلام، بل بيوتاته، بل حجراته عليه الصلاة والسلام كانت مثالا للبيوت الخيرة. أنا لا أطلب منك ولا أطلب منك أختي الكريمة أن نغدق على أنفسنا من هذه المظاهر الخداعة، وأن نتلاعب بالألفاظ والكلمات والمظاهر والفرش والديكور من أجل أن نصنع سعادة في البيوت. أول ما يدخل الديكور إلى البيت والأثاث الفاخر ما تبقى المرأة بعدها إلا سويعات وتخرج من البيت. شعرنا بالضيق في بيوتنا، شعرنا بالألم، فضاعت العواطف والأشواق، ضاع حبنا لأبنائنا وحب أبنائنا لنا. فيا أخواني، كيف نعيد لبيوتنا هيبتها؟ كيف نعيد لهذا البيت هيبته حتى تخرج منه الأسرة التي هي اللبنة الأولى في المجتمع؟ إن صلحت صلح المجتمع. وهل الدول إلا مجموعة من الأسر؟ هل هذه الكيانات العظمى التي ترونها اليوم إلا مجموعة من الأسر؟ إذن لابد من أن نعتني بالبيت، وأن نقرأ سيرة عليه الصلاة والسلام، وأن نتأمل كيف كان عليه الصلاة والسلام يعمل في هذا البيت. نعم، جمل بيتك، زينه، رتبه، ضع فيه من التحف، ضع فيه من اللوحات، ضع فيه من الفرش، ضع فيه من الألوان الزاهية الجميلة، ضع فيه كل ما تشتاق إليه نفسك. لكن هل هذا يكفي؟ كلا، لا يكفي. إخواني وأخواتي، كيف نعيد لهذه البيوت هيبتها؟ أولاً، أن نقيم العدل فيها. نعم، نقيم العدل فيها. كم من زوج يظلم زوجته، وكم من زوجة تظلم زوجها، وكم من ولد عاق، وكم من بنت عاقة، وكم من أسرة تعيش على الحرام وتنام على الحرام وتصحو على الحرام، ثم تريد أن يكون البيت سعيدا. كم من أب يفرق بين أبنائه، وكم من زوجة لا تعدل بين بناتها، كم من أب يقسو على أولاده وزوجته، وكم من زوجة لا ترعى حق الله في زوجها. كم من الظلم يا أخوان في البيوت. زوجة تصبر على المرض 15 عاما لأنها لا تستطيع أن تبوح لزوجها بأي شيء، لأنها تعرف قسوته وجلافته، تعرف أنه رجلا غليظا كئيبا. ولما ذهبت إلى المستشفى وحانت ساعة رحيلها، وجاء الزوج يجلس بجوار زوجته ليودعها، قالت: زوجي، أين أنت منذ 15 عاما وأنا أقاسي الألم والمرض والبلاء والهموم والغموم؟ كم وجدت من هجر أقاربي وأهلي وإخواني وأعمامي وأخوالي وصديقاتي. وجدت الهجر، صبرت على المرض لأني أخشى منك، لأنه لا يوجد بيت يضمني، سيطردونني، سيجعلونني أعيش حياة نكدة أهما وغما، فرضيت بالعذاب لأن هناك عذاب أقسى. أقول لك لا سامحك الله في الدنيا ولا في الآخرة. وبقيت بعدها سويعات ورحلت عن الدنيا. كم من زوج
تستعر الشهوة في صدره، وهو يرجو من هذه الزوجة ألا تظلمه، وأن تقوم بحقه، وأن تتجمل له، وأن تعتني فيه، وأن يشعر أن هذه الزوجة تحبه، لا بالمظاهر الخداعة. إذن نحتاج أن نقيم العدل في بيوتنا حتى نستطيع أن نعود إليها. نحتاج إخواني وأخواتي مع الأثاث ومع الترميم لبيوتنا أن ننمي روح المحبة، وأن ننمي روح الصفاء بين الإخوان والأخوات، وأن ننمي قضية الحوار، فلا يضرب الأولاد ولا البنات ولا الزوجة، ولا يتعدى على حقوق الزوج من أجل أنني أريد الانتصار لنفسي، وأنا جانبي أقوى، وعندي أهل، وعندي أموال، وعندي القدرة، وعندي القوامة. وإنما نشيع المحبة والتآلف، ومع هذا نصبر على الجفوة، ونصبر على ما يأتينا في هذه البيوت. بالإضافة إلى هذا وذاك يفرض نظام صارم وجميل وواضح في البيوت. بعض البيوت يلعب فيها الجميع كيف يشاءون، فهذه البنت تفعل ما تريد، وهذا الولد يفعل ما يريد، وهذه الزوجة تفعل ما تريد، تنام كل على وقت يرتاح له، ويأكل كل منهم وجبته على وقت معين. الجميع له أسلوبه وحياته الخاصة وخاصة الخاصة، وأسلوبه وطريقته، وليس لأحد في هذا البيت أي أمر أو نهي. هذا خطأ، لأن هنا يحصل خلل عندما يصبح الأب ليس له مكان ولا مقام. تصبح الأم كأنها قطعة من الأثاث، تضيع أفكار الأولاد وأشواقهم وحبهم لما لا يكون هناك نظام واضح وصارم وعقاب يعرفه الجميع، لأن هذا العقاب سوف يؤصل للخير، ليعلم الولد والبنت والزوجة والأب أن هناك نظام ينبغي ألا يتعداه، ينبغي ألا يتعداه، ينبغي أن يعلم الجميع أن هذا البيت له نظام واضح، وألا نحول بيوتنا إلى زرائب بهائم، كل ينطح، وكل يفعل ما يريد، وكل يتهجم، وكل يصيغ حياة خاصة داخل البيت. ليس هذا تعد عن الحريات، وإنما فرض نظام يحترمه الجميع. أخيرا، القائمة الكبرى والأساس الأعظم أن يبنى هذا البيت على التقوى. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار. عندما تصبح البيوت لا يقام فيها شرع الله، يتخرج منها المجرمون، يتخرج منها العصاة، يتخرج منها من يروجون المخدرات، يتخرج منها من لا يرعون حقا لا لقريب ولا لبعيد، يفسدون في الأوطان ويفسدون على الجيران ويسعون في الأرض فسادا، ويصبح هذا البيت بؤرة موبوءة مليئة بالأوباء والجراثيم. إنها دعوة إلى أن نأصل بيوتنا، وأن نجعلها بيوتا خيرة، وأن نوقف هذه الهجرة من البيوت، ولنعيد زوجاتنا وأولادنا وبناتنا من الشارع إلى البيوت المطمئنة. إلى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.